ربع حبه تاع بصل قليتهم، دوك نقلي فيهم، ومن بعد كي يتقلاو مليح غادي نزيد معاهم فصوله تاع الثوم. دوك درت فيهم الزيت ودرت الملح. وهذه فلفله ما شويتهاش في الطاجين، هذه شويتها في الكوشة وسويت معاها حتى هما ربع حبه تاع باذنجان. هذه فلفله يعني مشويه، والطوماطيس هذه اللي غادي نقطعها ونرميها على البصل من يقلى. قليت البصل مليح، رميت عليه الطوماطيس اللي قطعتها قطع صغار. كي تقلى لي مليح بعدها نزيد نرمي عليها الفلفل. ça y est، دروك كي قليت البصل وقليت الطوماطيس رميت عليها دروك الفلفل. دوك غادي نقليها مليح وبعديها نقص لها ونخليها تقلى. دروك زدت رميت الثوم عليها. هي الفلفله اللي قليتها يعني راهي جاهزه. يعني نقول لكم بلي سيوها، نقول لكم بلي سلام.